القلب ليش اسمه قلب؟ ليش اسمه قلب؟ لكثرة تقلبه. لذلك الله يرضى عنهم أولياء الله أول ما بتيجي لعندهم بيوجهوك إلى أمرين اثنين: إلى حب الله وذكر الله، إلى حب الله وذكر الله، والاثنان مركزهما القلب، مقرهما القلب. لما بتشتغل بذكر الله عز وجل، الذكر هو أعظم دواء لك يمنعك أن تفكر بالشبهة لا بالحرام. يلي بيشتغل بالذكر حقيقة، الذكر أعظم دواء يمنعك من أن تفكر بالشبهة، فضلا عن أن تفكر بالحرام. الذاكر هو صاحب قلب حاضر مع الله تبارك وتعالى على كل حال من أحواله، بخلواته بجلواته، أينما حل حيثما ارتحل. الله معي، الله ناظر إلي، الله شاهد ورقيب علي. هذا الذاكر. متى ما اشتغل القلب بالذكر، الله يرضى عن مشايخنا، الله يرضى عن مشايخنا. قال لك يا ابني اعمل هالمسمحة واحملها بإيدك، طريقك في ذكر، رجعت على البيت في ذكر، صليت الفجر عندك ذكر بعد الصلاة، صليت المغرب عندك ذكر بعد المغرب أو بعد العشاء، قبل ما تنام في ذكر كذا، ذكر الصبح وذكر المساء وذكر الظهر وذكر. كل ذلك من أجل أن تكون على حال صلة دائمة مع الله تبارك وتعالى. فإذا كنت على حال صلة ومراقبة، شلون بدك توقع بالحرام؟ فهذا القلب، دير بالك على قلبك، دير بالك على قلبك. هذا القلب متى اشتغل بذكر الله وحب الله، كان بإذن الله تبارك وتعالى لا يوجهك إلا في مرضاة الله سبحانه وتعالى. وقال سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: لا يبلغ العبد حقيقة التقوى، لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدع ما املاء الفراغ. مين رح يملأ الفراغ؟ شوف، الله أكبر. سيدنا عبد الله بن عمر لما بيحكي ما بيحكي شيء من عنده، لو ما سمعانه من رسول الله صلى الله عليه وسلم أو هالمعنى أخذه من النبي عليه الصلاة والسلام ما بيحكي. قال: لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدع ما حاك في الصدر، حتى يدع ما حاك في الصدر. يلي بتوسوس فيه بدك تتركه. لما بتترك يلي عم توسوس فيه انت صرت تقي. اما اذا عم توسوس وعم يخطر ببالك خواطر، وبكره بدي اعمل وبكره بدي اساوي، انت مالك تقي ولا شممت رائحة التقوى. لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدع ما حاك في الصدر. أخرجه الإمام البخاري في صحيحه رضي الله عنه